سلام أنا هولي أنا لما عند فيديونا دما عاوز على تزي عاوز محارة ميديا أزرار ربطينهم زعل فيديوهاتن واناوي حدش تحوريتاتن بحرب مهان كنكتاتل حزلكم قريبا يوهو أبي أحمد ناب يونايتد عرب إماراتس ذكرلو مخنيات أو كأي بحرن أبناء ميدل إيست قداين أبزيهم تزاتيهم يزبل أمونغ إثيوبيان إيرتران ككيد زخال كوينات نعلم زساتف كم زخاون تغاليصو أمونغ إيرتران إثيوبيان كغاتم زخال حدغنيا كوينات نا أفريكا كال كوينات عالم كبغس كم زخال أي بحر كم يجري إذا أتوزبل تإذا تقبلي مس حد عبي جنرال أبال صمدو زخنا أب تحت قيد أبالات تأتي له زي معسريوم مخنيات دما زياتو من كالوتو ناي زعلت زي كالوت حدش تحوريتاتن بحرب مهان كنرينا سناي مكتتال إنويس لك عبيتي نتشانل زي حدش لهم ساعات لايك شير سبسكرايب ناغوركم جمروه نغتسل شمباركس فتوات تخطتلتي كم اتو مدب كخننا عاوز حلفه تقلاي مينستر ابي احمد ناب يونايتد عرب امارات كم زمرحه زرسع غداي كونن نعوسي وخا ميدياتات اثيوبيا مخيدي تقلاي مينستر ابي احمد إلين زقربو مخنيات جيجا خمس خنن اتحق دما حيل دبيت بزلم على زي اندادرغو يركب استي قدم قلمالنا كم سبب تخطتينا نملس استفلا معخنات زينانا إثيوبيا وصيانو زنبرات مالي أبي أحمد ناب يونايتد عرب إماراتس ذكرلو مخنيات تخكل يكون نحن هون بترطارينا بكوتاشن اتينا إنا حلفنا يا مالي نياتو إثيوبيا حلفاتن يعني إثيوبيا ميدياتاتهم زعمونهم يبلمون كون زخيل ناي ميدل إيست قداين ناي كاي بحرن قداي ويلنا حلفنا إنا نايت مال تمالسهم كريو خوليو لذي إثيوبيا بيزنس بحالي أو تمهرتي عندنا كالي حدش دينا زوج سويو عاوزيو كن حبرينا زبل تزراري بو وميزبل يونايتد عرب إمارات كيدوس أب بيزنس بحالي أب تمهرتي إنفست تقور ليلوهم زي سويلو ترى سبون ترى في البوليتيكاس توصلنا زردو ترى سبون نزي قبلا يغنى أتقولنا تاتكن كم أين برا نا يونايتد عرب إماراتس نايتو بريزيدانتوم نايتو غزاي مالتيو بيت صحفة زوصو كم زلوا بطريقة أوروبية حدا أبريجينال and global dynamics كأي بحرن ميدل إيستن أكاتيتو إزبل regional and global dynamics أو كأي بحرن أبناء ميدل إيست قداين كاتيتنا أبزيهم تزاتيهم إزبل أب سلامن دحننتن زملكتون تردادينا يبل دحنتنا إثيوبيا مالت تግራይ مطفأ مالت ኢኮኖሚ ኢንቨስትመንት ልምዓት ገለ ዝብልውን እንሄዎ ግን እተን ፕራዮሪቲ ህዎም ዕርዮም ዝተንተንውን ሪጅናል ኤንድ ግሎባል ዳይናሚክስ ተረዳዲና እዩ ልብ በል ሕዚ ኣብይ ኣሕመድስ ስለ ሪጅናል ኤንድ ግሎባል ዳይናሚክስ ከይዱ ምስ ዝኾነ መራሒ ክዕልል ከሎ ትእዛዝ ተቐቢሉ ይመፅ ቀይሕ ባሕሪ ከመይ ገረ እየ ዝኣቱ ዝብል ህንጣው ኣለዎም ديلي أمثاليفيت زغورو نقيه بحري ثم يونايتد عرب إماراتس كمي جرم زيرم كمسو كاب جلفو فيدن ناو قيه بحري زيرم كم زيلم كمسو كمي يتحسب لك تحسبوا خلقها بتعم زغرموني ناو قيه بحري أمو عادي أخطري إلو زحسوت له مغنيات كتري أخلقها تقراي مطفاء إرترا مطفاء ناي بعلا العلنا ناي حرشة ناي كالو ناي سيكوريتي قدايون لعلنا نمركب عدتها تطفئة كندت يتطون عدي حدا نتو 2 مليون يو نايب على maximum of 1.2 مليون حزب يزلو تسترفه سدتنيا ابي يونايتد عرب إمارات زلو لذي حيزا يا 10 مليون تطفئة مريت من كيف بحرن مريت تجارم كتور تبل زلا مالتينا تناي جلوبال داينامكس ون كندينا إذا أكل وطرات كم زلوت مالون بستوصنا مركو على الإعلان يرنا نابنتنا إسرائيل نا يونايتد عرب إماراتسن بملعل كلتين أنصارين كلتين جن مسيران مالته مسيران كلتين أنصارين جن كلتين جن حدا عينت عمات وجله يدقفان حوتيز بهال مالتي كلتين دقفو حوتهم مدقاف كلتين زنت فعلوا مخنيات كالي تأمر يقولون إيران كأي بحر قطاطر الله لكعهم زحزو غيرهم منيو بلا علينا بسويس كانال زو قطاطر ناي حزب الله الله
ብታሕታይ ናይ ባቤል ማንዴብን ቀይሕ ባሕርን ዝቆፃፀር ሑት ኣሎ ሆርሙዝ እንተተቆፃፂራ ባዕላ ሰለስቲአን ተን ቼክ ፖይንትስ ዝበሃላ ናይ ዓለም ግሎባል ኢኮኖሚ ብደንብ ገይረን ከናጋዓ ዝኽእላ ንምቁፅፃር ዝኸደቶ ኢና ኢራን ነዚ ነይሩ ሕዚ ኢራን ከምኡ ክትገብር ከላ እዚኣ ከዓ ዲ ኣዘር ሳይድ ኦፍ ደ ሬድ ሲ በኣና ወገን ዘሎ ንኤርትራ ንትግራይ ኢትዮጵያ ተቆፃፂራ ንክትከይድ እትገብሮ እዩ ነዚ እዩ እቱ ምርኻቦም ነይሩ ዝብል እዩ ዘለኒ ተናይ ኢትዮጵያ ሚድያታት ዘውፅኦ ብዙሕ ዋጋ ዝወሃቦ ኮይኑ ይረኸብክዎንና እዚ ሓደ ኣሎ የፍትዋት ተኸታተልቲ እቲ ቪድዮ ነተኸታተልኩም ይመስል ነይሩ ማለት እውን ሃይለ ደደቢት ሚኒስትር አብይ አሕመድ በዝሎም ዕለት እዚ ድርጎሕ አቢሉ ናብ ህዝቢ አቃሊዕዎ ይርከብ መገሻ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ብቢዝነስ ወይ ከዓ ብኻልኦት ናይ ትምህርቲ ጉዳያት ዘይኮነስ እቲ ሓቂ ብዛዕባ ጉዳይ ቀይሕ ባሕርን ብዛዕባ ሚድል ኢስት ክዛተ ከም ዝኸደን ሃይለ ደደቢት በዝሎም ዕለት እዚ እንዳሓበረና ይርከብ ከምኡ ድማ ሚድያታት ኢትዮጵያ ዘቕረብኦ ምክንያታት ኩሎም ጌጋ ምንባረውን እንዳሓበረና ይርከብ እስቲ ፍትዋት ተኸታተልቲ ስኻትኩም ከ ኣብዚ ጉዳይ እዚ እንታይ ሓሳብ ወይ ከዓ رأيت لكم أبوتاكم من تقوم تلي نخينا في زوج الفيديو قتلنا نروح فيديو خا هزو تقرأي مسجروا وتزلوا هزوتات صمدوا بمفتارو ويكع سلامة وركب بمكيادو بوجن من قستبل تجنا من تأي سجات كوين زر أزلوا زبل حتى قريوا لهم زهوا من لاش النهاية نسو بحرب مخان كنكاتتلنا استي كم سأب نكاتتل هزو تقرأي مس جروا بت هزوتات سلامة وزخنا زملنا متنخرو بوجن من قست فيدرال نمت أيو خمس سجات خوينو زر أزبل خمسة جسكن وسرمو عززت منجستي فيدرال سراويت أبزم الرقلو عقات أمتات يهلو بزي جدس نت حزب وركبات سجاتهم غيرهم مقاماتهم نت دليو السلالفة إلوين وطن نتوجز دليو زلو أيام ملاخت دمالك قال حدث مدلواتهم يو ساتهم خوينا سلتدالو سخاون عذر راخص قالي حين مدلو تغور الله حزب الكسيزي بخالي ما قالي دمات نخوينات زخون مخنياتون كابو ناي بعلم بروباغندا كابو ناي بعلم مسكرنس كاب بعلم اف يوصل له مالتي مس كلت الراخب الله هاي الكاس خصيص كاب حصت مليس دما يو هاي كلكو زراخو وزلو ناي كو كعدلي يلو ناي بعلو حصت سايت يغور له مالتي المسكرنس يسوع له ስለዚህ ሰልፍ ሪፈረንሻል ዝኾነ سلام أيو وأنا على ما أون جلسيو خوينات المكايدنا أنا خوينات مكنيات لا دليو لتخويناتو دما سقعتو ونا جلس أيو خوينات تكايدة كلن خوينهم فمستات ناقورابتي استات يخونو حيلتات بخاوي تقرأينا بتقرأي خاوي زلو زوريا زلو حيلتات بحوار خوينهم هذا تقرأين إيرتران بحار خوينهم كوق نزول قالاي تقرأينا محارة خوينهم بحار كوقني زول سقات في سلستي بحار خوينهم كوقني وإذا ما مونغو سلستي سكرح انتي تفترنون له خصي لمن تاي تقرأين إيرتران لا تقوانسو أي قصرون من تاي أما لا تقرأي حياتات واحد يفون TDF مسيوس أم حارة فانو خط قطس ليه حجزوني زولون وإذا مو تراخي وخم لهم وتحجز لهم يلو دما سبب دليل دما عندنا خوينات مدلي everything بعلو يمصو بعلو عندنا أنشو تامجو أنشو تاروجو زلو عينت سلزي جغرافيا على وقياس على تقويز بحال مالتي هم عينتي سلف ريفرنشال يوزي نعرسو ريفرنا قبرة ناي بعلو سألمس يفتوى تخطيطلتي ات فيديو نتخطيطلكم يمثل نيرو مالتو انكم تزفلت كل شعب من قصة بلسقنا دلاي خوينات مخانو زرسع قدايا يكونن نعو سيعو خعا بوغن تقراين إيرتران زكاير زلو سلامة وركب من قصة بلسقنا اتعاوي انكفات كوينو وخم زلو زرسع قدايا يكونن من قصة بلسقنا دما عوزح الساعات ازو خوينات زي كمي غير خجمرو زبل حسابين چنكن عتي وخم زلو كحبركم يفوتو اشماركس فتوى تخطيطلتي از خاور انا استي نفزوص الفيديو نسقر اتسينا نروخو فيديو خعا بوغن إيرتران تقراين زخفت كوينات أفريقيا أتي قدامي يتصلاو خوينات مخانون بزحات حاجرات دما ناوز خوينات زي كصنبرا مخاننن أتي ني أفريقيا كلا يكونات عالمون كلا المخانو عند حبرونا يركو استي كم سبب نكتتل أمونغو إثيوبيان إيرتران ككايد زخال كوينات نعلم زساتف كم زخاون تغاليصو أمونغو إيرتران إثيوبيان كغاتم زخال حدغنيا كوينات أب أفريقيا قدم حج زي ترأي حدغنيا كوينات كسعب كم زخالن
ናይ ኣፍሪቃ ካልኣይ ኩናት ዓለም ከበግስ ከም ዝኽእል ናይ ኣገልግሎት ዜና ቱርክ ኣናዶሉ ምንጭታት ሓቢሮም ንክብል ጸብጺቡ ኣብ ዝሓለፈ ናይ 9 2000 ዓመተ ምህረትን ኣብ ዲሞክራሲያዊት ሪፐብሊክ ኮንጎ ዘጋጠመ ኩናት ንብዙሓት ሃገራት ዘካተተ ብምንባሩ ናይ ኣፍሪቃ ቀዳማይ ኩናት ዓለም ተባሂሉ ብገለ ወገናት ከም ዝጥቀስ ዝሕብሩ ምንጭታት ናይ ኢትዮጵያን ኤርትራን ውን መቐጸልታኡ ክኸውን ምዃኑ ይሕብሩ ኣብ ጎኒ ኤርትራን ኢትዮጵያን ኮይነን ነቲ ሓደገኛ ኩነታት ዘሳውራ ዘለዋ ዓበይቲ ሃገራት ካብቲ ክስዕብ ዝኽእል ኩነታት ንምድሓን ኢደን ክሕፅራ ዝተሓሳሰበት ጽሑፍ ኣብ ኣፍሪቃ ፍሉይ ንዓነውን ኩናት ናይ ኢትዮጵያን ኤርትራን ምዃኑ ደጊሙ አረጋጊጹ የፍቷ ተኸታተልቲ እዚ በወገን ኤርትራን ትግራይን ዝኸፈት ዘሎ ኩናት እቲ ዘስግእ ኩናት ምዃኑን ብዙሓት ሃገራት ድማ ክሳተፋሉ ምዃነን እንዳሓበረና ይርከብ እስቲ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ድማ ሓሳብ ወይ ከዓሪቶ ዘለኩም ሰባት ኣብ ቦታ ኮመንት ተቐምጡልይ ብትሕትና ይላወኩም ቀፂልና እንረኽቦ ቪድዮ ከዓ ማለት እውን ኣባል ጽምዶ ዝኾነ ጀነራል ኣብ ቀይዲ ውዒሉ እንዳበሉና ይርከቡ እስቲ ከም ስዕብ ንካተተል ሓደ ዓቢ ጀነራል ኣባል ጽምዶ ዝኾነ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ኣባላት ጸጥታ ኣትዩ ኣሎ እዚ መእሰሪኡ ምኽንያት ድማ ኣብ ዝሓለፈ ክልተ ሰሙን ኣብ ሞንጎ ኢራን እስራኤልን ኣሜሪካን ዝተፈጠረ ኩናት ስዒቡ እንድሕር ኣሜሪካን እስራኤልን ናብ ኢራን ብኣጋር ሰራዊት ዝዋጋእ ኮይነን ሰራዊትና ናብ ኢራን ክንሰድድ ኢና ዝበለ ሓደ ናይ ሱዳን ጀነራል ነይሩ እቲ ጀነራል ንሱ ድማ ሕዚ ናብ ኣብ ትሕቲ ሓይልታት ጸጥታ ከም ዝኣተውን ከም ዝኣስረን እዩ ዝነገር ዘሎ እቲ ናይ ብመንግስቲ ሱዳን ማለት እውን ብጀነራል አልቡርሃን ዝምራሕ መምሕዳር ነዚ ጀነራል እዚ ናብ ቀይዲ ከእትዎ ዝኸኣለ ድማ ንሱ ኣባላት ናይቶም እስላማዊ ቃል ኪዳን ዝበሃሉ ኣዛዚ ከም ዝነበረ ይዝፍለጥ እዞም እስላማዊ ቃል ኪዳን ዝበሃሉ ድማ ብኣሜሪካ ናይ ኣሸባሪ መፍለይ ከም ተዋህቦም ዝፍለጥ እዩ ነዚ ድማ ምስ መንግስቲ ሱዳን ርክብ የብልናን ንዝብልን ካሊእ ዓይነት ባውንደሪ እዩ ዘለና ንምባልን ዝኣክል ከም ዝኾነ እናተነገረ ዝርከብ ምክንያቱ ድማ እቲ ጀነራል እዚ ኣብ ዝሓለፈ ዝበሎ እንድሕር ኮይኑ ንሕና እኹል ዝኾነ ሰራዊት ኣለና እቲ ሰራዊትና ድማ ናብ ኢራን ሰዲድና ምስ ናይ ኣሜሪካን ናይ እስራኤልን ሰራዊታት ፊት ንፊት ክዋግኡ ክንገብር ኢና ዝብል መደረ ስሚዕ ነይሩ ቅድሚ 2 ሰሙን ነዚ ስዒቡ ድማ ጀነራል አልቡርሃን ነዚ ጀነራል እዚ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ውዕልዎ ዘሎ ዝበሃል ዘሎ ክብራት ተኸታተልቲ የፍቷ ተኸታተልቲ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ነዛ እስካዕ ዝተኸታተልኩም ትመስል ነራ ብኻሊእ ብለፅል ቪድዮ ሰዓት ንራኸብ በብዘለኹም ይምችኹም ሰላም ኩንለይ ሰሰና እዩ